السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألتقي بكم مجددا مع درس المول والمقادير البولية، الآن مع الجزء الثاني. الجزء الثاني سوف نتطرق فيه إلى الكثافة. سوف نشرح ما معنى الكثافة ونعطي بعض الأمثلة. الكثافة التعريف ديالها تعرف كثافة غاز بالنسبة إلى الهواء بأنها نسبة بين كتلة حجم معين V من الغاز إلى إم كتلة نفس الحجم من الهواء، شريطة أن يؤخذ الغاز والهواء في نفس الشروط لدرجة الحرارة والضغط. إذن ماذا نقصد بالكثافة؟ لاحظوا هنايا غاز مع عنده واحد الكتلة ديالو واحد حجم في مثلا، غادي ناخدو نفس الحجم هنا V1، ولكن من هذه المرة مناش من الهواء، الكتلة M. متفقين؟ إذا دي شنو هي؟ سي ان سور ان بريم. متفقين؟ ان بريم كتلة هذا الحجم V1 ديال الهواء، ولكن هذا ان كتلة ديال الغاز ولكن نفس الحجم. متفقين؟ إذا الغابور ديال ان سور ان بريم ما هو إلى الكثافة. لاحظوا أن هنا الكثافة كما كتبان أن هي ما عندهاش وحدة، لقاش حيت مشات كيلوغرام مع كيلوغرام ما كتبقاش يونيتي. إذا لاحظوا هنايا شنو غادي نديرو هنايا؟ غو ديال الهواء قال ان سور في، ياك؟ بالنسبة لهاد الحالة عندنا هنا ان بريم. متفقين؟ يقال هنا 1.293 غرام بار لتر. هذه درناها في الكوليج وكانت عندنا معروفة، ولكن ما فيها باس هنايا غادي نشرحو نعاود نديرو تذكير منين جاتنا هاد غو ايكالا 1.293 غرام بار لتر. مسألة بسيطة للغاية. إلا خدنا هنايا واحد الكرة عندها واحد الكتلة ام وحجم في، وحطينا في واحد الميزان عبرناه، لقينا مثلا هذا ميزان الكتروني، لقينا 100 غرام. هنايا عندنا ميزان الكتروني بغينا نثبتوا ان غو ديال الهواء كتساوي 1.293 غرام بار لتر. هذا هو الهدف. اذا هنا غادي ناخذ هنا نفس الميزان، غنزيدوا هاد الكره هنا نزيدو فيها 1 لتر إضافة 1 لتر. متفقين؟ وغنحسبوا الكتلة. إذا في توتال هنا كتساوي في مثلا هنا في1 زائد 1 لتر، وغنشوفوا لا ماس شحال تعطينا هنايا. متفقين؟ إذا حنا غادي نعبروا داك 1 لتر اللي زدناه ونشوفوه شحال كيوزن. غنلقاو هنايا 101.293 غرام. لاحظوا هنايا أنا V1 زائد 1 لتر لقينا 101.293 غرام. لاحظتوها؟ وعندنا V1 هنايا V1 هي 100 غرام. هذا دليل قاطع لأن 1 لتر راه كيوزن لينا 1.293 غرام. إذا غو هي ام سور في معروفة ديال الهواء إيكالا 1.293 غرام 1 لتر، هي اللي درنا هنايا. هذا كان غير تذكير رابيد على شنو شفنا في الكوليج. إذا هنا نتابعوا الهدف ديالنا هو الوصول ديال دي كتساوي ام سور ام بريم. كيفاش غادي نعبروا عليها في هذه السنة الأولى من التعليم الثانوي التأهيلي. ناخذوا هاد الريزولطا ونتبعوا لا سويت ديالنا هنايا. كما سبقنا وهضرنا في الدرس الماضي على الحجم المولي، وخدنا هنا واحد بوتاي
لاحظوا هنايا عندها واحد الحجم في، فيه واحد الغاز، كاين واحد الغاز هنا، هنا في ان، هنا في ان، هنا في ان، هنا في ان. وفايت هضرنا في الفيديو اللي قبل وقلنا ان في ام كتساوي 22.4 لتر. في ام قلنا يقال 22.4 لتر باغ مول، يعني قلنا مول واحد العدد ديال الدقائق اللي كيوصل 6.02 10 البيسون 23 كيشغل لنا واحد الحجم من الفضاء اللي هو 22.4 لتر. متفقين؟ اذا هنا اللي بغينا نعرفوا النومبر دو مول اللي كاين هنايا كما قلنا في الحصه الماضيه هو في سور في ام. متفقين؟ هنا كيبان هنا ان مول، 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 يعني 1 2 3 4 5. كيبان هنا ان ان كتساوي 5 مول، ولكن ماشي هذا هو الهدف ديالنا. خاصنا هاد العلاقه اللي خصنا نخدموا بها. قلنا عاوتاني ان ان العلاقه كتخدموا فيها بيزيكزارسيس، ان هي بيتيت ام سي غروند ام، الكتله على الكتله الموليه. من العلاقه الاولى والثانيه نستنتج ان في سور في ام ايكال بيتيت ام سي غروند ام. الهدف ديالي هو نقلب على ام سور في، يعني ام فوا في ام ايكال ام فوا في، وبالتالي ام سور في هنا ام تكون هنايا في ام، في غتكون هنا ام. لاحظوا وصلنا لهذه النتيجه اللي وصلنا لها. اذا هنا لاحظوا هنا دي كتساوي هذه العلاقه، هنا ام هي غو فوا في، غو ديال الهواء فوا في ام بريم، غو فوا في، وهذا الغابور ام سور في هو لقيناه هنايا. متفقين؟ اذا غنعوضوه بالقيمه ديالو، هو اللي كيساوي 1 سور غو ديال الهواء اللي معروفه ولقيناها هي 1.293 غرام باغ لتر، و ام سور في هو هذا الغابور اللي لقيناه ام سور في ام. ندير واحد التطبيق عددي، 1.293 غرام باغ لتر فوا 22.4 لتر بار مول. لاحظوا هنا لتر كتمشي مع لتر، وهنايا كتبقى ام هنايا لينيتي ديالها سي دي غرام بار مول، الكتله الموليه. وبالتالي كنحسبوا هذا الكالكول كنلقاوه هو ام سور 29. هذه هي العلاقه اللي عندكم محطوطه في الكتاب المدرسي وشفتوها في الدرس ديالكم مع الاستاذ ديالكم، وانا وريتكم الطريقه كيفاش عرفناها. باش بالنسبه للغاز الا بغينا نعرفوا الكثافه ديالو كيف ازاي كتعوضوها الكتله الموليه ديال هذا الغاز على 29 كيف ما كان هذا الغاز. متفقين؟ هذا فيما يخص الكثافه. اذا نخليكم هنا حتى الفيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش تشاركوا معنا في القناه ديالنا باك بور توس، ولا كان شي كيسيون كيف ما كان نوعها اذا اتصلوا بنا في التليفون 06 80 53 47 52. وشكرا.